صباح الخير غزالاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ والولاد حتى هما ما نساوهمش، كلشي مزيان. كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم بخير وعلى خير. المهم درت معكم هنا ديك العصا السحريه، وهنا البنات يلا فايقه، بقى ما يعني بقى مغسله لا وجهي لا حتى شي حاجة. ومهم كيف فقت قلت مع راساتي علاش ما نشاركش معكم اليوم نهاري، اليوم الاثنين البنات. وهذاك اليكس شفتوه، ايوا حليت الشرجم باش تدخل لينا شوية الطاقة الزوينة والحياة السعيدة. واليوم صباح الجو زوين، واخا الصراحة كان البرد ولكن كاين الشميشه. وفي العشية ولات الجو سخون، كان في الصباح كان البرد. المهم البنات صافي هنايا جيت نجمع داكشي اللي درتو بالليل. ايوا هذا ما كان البنات. صافي من بعد البنات، من بعد ما دخلت الحمام وداكشي وقديت راسي، صافي طلعت هنايا فطرت، درت التمر، 3 ديال التمرات ناكلوه بالفرد. ايوا صافي، والزيت وكوفيتير واتاي. وهذا اليكس محمقني، فين ما مشيت تيتبعني تيتقطع عليا، واخا يبقى جالس ويبدا يلعب مسكين تيونسني. وريني تا هي راه رديتها اليوم، كانت غضربها واحد الطوموبيل، ماشي طوموبيل صطافيت ديال البوليس. وصافي بقات فيا وانا ندخلها، ها هي نعسه تا هي مسكينه حدايا. صافي درت الفريت و المهم ما كملتش معكم صراحة الفيديو لانني صافي نسيت، وكانت عندي تماره اليوم مع سيقة الدار وهذا، درت ال ménage ومع شحال هادي ما درت ال ménage وداكشي. صافي وقلت صافي جا الوقت اللي نوض ندردك على الدار. حتى نتوما البنات الشقاره ما تيقدريش وصحتكم كتضيع عليكم، يعني اللي قديتو عليها ديروها، ما قديتوش عليها ماشي مشكل. المهم هي غير ما يعني شوية هكذا وشوية هكذا، يعني ما كيفاش غادي نقول لكم، ما تضيعوش صحتكم في الشقة، لان الدار نكارة الجميل مهما قديتيها تدير لك بحال ما عمرك، ولكن غير نقيو فين يجيش، فهمتوا؟ وما تكلفوش على ريوسكم. ايوا صافي هنا راني دايرة الفريت وداكشي، في نفس الوقت كنطيق، فهمتوا؟ هنا وهنا وهنا، يديا هنا وهنا. صافي هنا راه جمعت الدار وكلشي، كنت كنوريكم من الدار مجموعة وكلشي، وسيقت حتى الدار التحتانيه والفوق والدروج حتى هما كاملين سيقتهم. دابا كنحس بواحد الراحة النفسية، وحتى غدا نكمل معكم فيديو. سالاتي سيري لاباس. المهم نكمل معكم الفيديو ديال البارح. اليوم البنات طلعت، المهم انا دابا في خدمة طلعت ما كاين حد، المهم حنا جالسين جيب الله. ندير soin شعري، جالسة. يلا bye. المهم البنات صافي ملي جيت البنات من الخدمة وداكشي، المهم صاوبت هنايا المعكرونه، درتها بمطيشه، مطيشه الحك، صافي درت فيها الطون والبيض صافي فرماج وهادشي اللي كاين البنات. كندير فيها العطريه لا والو، كندير فيها شوية الملح وشوية الكمون، لا شوية البزار وشوية ديال القزبر ومعدنوس وشوية الزيت فقط، تجي زوينة. كلشي كنخلطو في دقه. المهم البنات ماما كتقرص الخبز. نتوما طيب دابا هي الخبز صراحة ماشي كطيبوه، غير كتقرص فيه. سلمي على متتبعين ديالي يا ماما. سلام البنات، بخير؟ كدايرين؟ لاباس؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ الله يعاونكم. اللي كيدير شي حاجة الله يعاونو، الله يسهل عليه. ايوا حنايا مع هاد البنية، ها هي جالسة تصور فينا وحنا كنقرص الخبز. كتقرص بالحمرا، عمركم تشوفوا شي واحد يقرص بالنخاله؟ ماشي حتى الحمرا. لاباس كون كانت تقرص بالحمرا. عجباتني وما بغيتش حيدتها من الزرع وانا كنقرص بها، كتجي حمرا كي الشهد. كي الشهديه تلفات هي كاع على الهزة. غادي داكشي كيتشتت. جمعية راني عاد شطبت. داكشي علاش انا صافي هادشي اللي كاين. يلا باي. شوفي شوفي اليكس الناعس مسكين عيا. صافي نتوما كدير هنايا في هادي سميتها، سميت هادي ماما، سميتها هادي اللي حاطه على الخبز، طاوة طاوة. يلا شي يوم البنات العرب دولوا معايا النهار العرب، غندير لكم السمانه كاملة. المهم البنات، المهم جالسة دابا يلا ود العصر، وقلت نوض ندير شي عناية لوجهي. المهم درت لي هاد الكوماج، انا نخليها تنشف. ايوا هادشي اللي كاين البنات. نتوما نوضو تعبزوش. يلا سيرو تنعاودو نتلاقاو. بلاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم البنات، اليوم الخميس، والبارح بالليل كانت صابه عندنا الشتا، واحد الجو زوين يا سلام. او لا نشوف واش بقى ولا لا. لا لا ما بقاتش. اليوم ما صبحاتش نجي هنايا حدا الاضاءة باش بان لكم. بلاتي نحل الشرجم. شفتو الزنقة ناشفة. قلت لكم البنات اليوم الخميس البنات، وانا كاينه غير في الدار. ايوا قلت نكمل معكم فيديو. انا حبست معكم هنايا هنا نهار الخميس. المهم انا جالسة ما لقيت ما يدار. ايوا قلت نوض نتكشي شوية على الحالة ونطلع على شوية ديال ال moral. ها نتوما شوفوا الزين والتباته يا اختي. ها نتوما ايوا صافي هادشي اللي كاين. وكنتمنى البنات ديروا ليا بزاف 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 ديال les likes مع بلاتي مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم. راه ما غتخسروا والو. كيف تنقول لكم دائما، غادي غير تهزوا وتبارطاجيو مع الاخوان ديالكم والاحباب ديالكم في الواتساب. المهم الى شفتوني انني تنستحق، ياك قولوا لي تستحقي. المهم الثقة في النفس، ياكو. وخلوا لي بزاف ديال التعاليق، فاكم شجعوني باش انني نستمر معكم. راه كيف تنقول لكم شحال من مرة تطيح ليا في البال انني صافي نحبس منين ما كنلقاش التفاعل، ولكن انا كيف تنقول لكم دائما انا من عشاق نهز الكاميرا ونبقى نشارك داكشي اللي تنشوف. واللي تندير. ايوا هادشي اللي كاين. يلا bye حتى الفيديو الجاي ان شاء الله الى بقينا في الحياة، وكنتم مع غيتا لوجين، و bye bye. بنات تفكرت شي حاجة، راس العام ما بقى ليه والو، ما بقى ليه والو ويجي، و بقات ليه تقريبا 15 يوم. اش من 15 يوم؟ بقات ليها 20 يوم. اليوم راه 20 في الشهر، بقات ليه 20 يوم ونودعو 2023 وتجي 2024. وكنتمنى تدخل علينا بالصحة والسلامة وراحة البال والرزق وبتحقيق كل الامنيات اللي بغى شي حاجة الله يعطيها ليه. وصافي. صراحة عجبني راسي وقلت ما فيه ليش دابا الفيديو. عرفتو دابا انا نتهضر معاك ما عرفتش عندي واحد قرباله الفوق، خاصني نطلع نحيدها. ايوا صافي، وشيشاتي راه ما جالسين ليش ايه في ديك الصاله.